علاش قلت هذاك التصريح؟ ما كاش مسير كرة قدم في الجزائر ما عندوش tache سوداء في قميص ابيض. صح، ما قلتش مسير، اللي دايرين بكرة القدم، avec tout le respect راك خويا وراك مقابلني، فيها صحفيين، فيها كل شيء داخلين اللي راهم في l'animation du football، تلقى عنده une tache noire quelque part، فهمت؟ ما يكونوش عندك بزاف برك تكون tache من tache من des taches، parce que le football c'est pas une opération chirurgicale، ماهيش عملية جراحيه. football لازمك تكون شيطان قايم واقف، واعرة واعره، ماشي تاع تجي السلام عليكم وتقعد والناس تضرب فيك بالسقالي وانت تضحك. واعر ال football، football واعر، ماشي سهل، ماشي سهل، c'est pas facile. على هذيك اللي قلت كاين ناس بزاف اللي عندها les taches noires، parce que كاين ناس اللي يحطوا رواحهم plus propres que les autres، كانوا عند الناس حاطين رواحهم انظف من الاخرين. هذيك اللي قلت لكم الكل، جميع اللي راهو في البالو. في المحيط كامل. عنده ال tache تاعو والسلام. ان شاء الله ال tache هذيك تتنحى كامل عبد الحكيم. ان شاء الله.